صوت المواطن اللي يعبر عن شعوره، صرخة ندى يا ولاة أمر المسلمين يا مبر الجرح، ولا مات دكتوره الحل في دينكم ما هو في ديني، ومواطن لا نشد كحد عن أموره، وش يعني صفر مكعب بين قوسيني، بلاد يغنى بلد والشرع دستوره، وغلاه يجري بدمي في شراييني، أحيانا سجل قدم والحال مستورة، وأحيانا ما غير سد الدين بالديني، ناديت موحيتني يا مجلس الشورى، والله ما أدري متى عادك بتوحيني، وأعضاك لو تعتذر ما هي بمعذورة، تلفيق الأعذار يجعلني ما يرضيني، ناس تجامل وهي ما هي مجبورة، حتى ابتساماتها ما غير روتيني، والشعر له دور والشاعر هذا دوره، أوضاع شعب الوطن لا شك تعنيني، ومسابقات الشعر ومتابع الكورة أهم منها معاناة الملايين، رغم أني أشجع الأزرق وجمهوره، هلالي بحت من الأول وذا الحين، لكن ما يطلع الرجال عن طوره إلا خطن يبطل سبود البعاريني، واليامة خطر الأجواد مكسورة، وأنا كذا كسرة الخطرة تبكيني، هذه رسالة بعض شعبك يا خنوره، كل يقول لك تكفى لا تخليني، هذه هي أوضاعهم بالشكل والصورة، وانتهم غيث الفقراء والمساكين.